ويلي انا صيفطوني. واش فراسك بلي 100,000 واحد جراو عليهم في هاد 3 شهور الاخر؟ والسبب ماشي هو الازمه، وانما الذكاء الاصطناعي. الشركات الكبار ما بقاوش كيجريو على الناس غير باش ينقصوا المصاريف، وانما حيت لقاو البديل واللي خفيف واللي ما كيعياش كاع. فإلا كنتي كدير مهام بسيطة واللي ما كتحتاج تفكير كبير، فعرف بلاصتك في خطر. الخوارزميات دابا كيديروا اي حاجة اللي صعيبة في ثواني. فالقيمه ديالك الحقيقية الان ماشي هي في شحال ديال الخدمة كدير وشحال ديال التماره ضربتي، وانما كيفاش تحل المشاكل وكيفاش تحط استراتيجيات اللي يحلوا مشاكل كبار. ودابا سول راسك، واش الخدمة اللي كدير انت واش يقدر يديرها الذكاء الاصطناعي غدا؟ الا كان الجواب ديالك اه، فخاصك تفيق قبل ما يفوت الفوت. ودابا في الاخير جاوبني بصراحة في ال comment، واش خدمتك يقدر يديرها الذكاء الاصطناعي؟